السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وي سيف عاود ذكرني بالسؤال ديالك ديال البارح. السلام عليكم يوسف. كنتي سولتيني سيف على لي كومبوزيت ياك، دونك نبداو كالعاده نبداو بلي كيسيون ديال لا سيونس لي سيونس اللي قبل كنا درنا لي بروبريتي فيزيك، من بعد هضرنا على لا ديزينياسيون دي ميتو، واليوم ان شاء الله غنبداو بلي زيساي ميكانيك. دونك اون اتوندون باش الدراري يدخلوا بالنسبه للكاليتي ديال ليماج راه على حسب الكونيكسيون، دونك لا ما كانش عرفوا كاين مشكل في الكونيكسيون، ما كانش واضحه بارفو ما تبقاش واضحه.
وي يوسف، ما عرفتش اكزاكتومون لا ميثود، وما والله اول مره ما تنستعملش بزاف اللايف. غير شوف كيفاش دير، تلقى شي بارطاجي تما، يقلب مزيان. البارح كانت آه، سلمى كانت بارطاجات اللايف. قولوا لي واش ليماج مزيان، الصوت مسموع؟ ليماج مزيان، الصوت مسموع؟ احمد نعيمي وي دونك. وي قولوا لي سي فو بلي بجوج، يعني بجوج مزيان سي بون. دونك نعتبر ان بجوج ليماج الصوت مسموع. دونك اون اتوندون يجيو. شنو لا كيسيون اللي عندكم؟ دونك البارح كنا شفنا لا ديزينياسيون دو ميتو. لا ديزينياسيون دو ميتو فالح في هذا شويه ديك الطابلو. أه، تحاولوا داك الطابلو تعقلوا عليه، سيرتو داك الفاكتور ديال 4 وديال 10. تاني كنا شفنا لي تيب، لي فونت، الالومنيوم، كيفاش لي سامبول. دونك فين تيبان لك او ان ا بي ا دبليو، دونك تنعرفوا الالومنيوم كاين كوروي، كاين مولي، كاين تاني او ان جي جي ال ديال الفونت. وخلاص داك لي ديزينياسيون اللي صغار تيكونوا اسيي نو اليي، و لي ديزينياسيون اللي كبار اللي ما فيهمش اكس يكون فيبلمون، اللي فيهم اكس يكون فورتومون. دير الطريقه ديالك، تبقى عاقل عليهم، راه سامبل. دونك اليوم ان شاء الله غنشوفوا جوج حوايج. غنشوفوا لي سي ميكانيك، وغنرجعوا لي بروبريتي حيت عندهم علاقه بلي سي ميكانيك، لي بروبريتي ميكانيك. وي يوسف، لقيتي لا ميثود، سي بون ميرسي. بارطاجيو في داك الجروب اللي فيه اس تي ام، اس تي او، ياك عرفتوه؟ دونك انا ندير لكم ليان. دونك ديال الجروب راه كاين اللي ما داخلش ليه يدخل ليه، راه مزيان. الوغ
دونك دابا وصلنا 10. نبداو على بركة الله ياك باش منبقاوش نتسناو بزاف. تعلمكم على الوقت، دونك حاولوا سي بليت هذا. الوغ باش نبداو ان شاء الله غنبداو بالكور لايف الثالث اللي هو لي زيساي. عندنا لي زيساي دونك غنبداو السؤال الاول. دونك نفس الطريقه اللي خدمنا بها اخر مره اللي عقلتو، الطريقه ديال لي كيسيون ريبونس، باش حيت الهدف ماشي هو الهدف اللي كنت قلت لكم ماشي هو غنبداو نعاودو الكور كيف درنا في القسم، ولكن الهدف هو نشوفكم واش مراجعين مزيان، وميم طون اللي عنده شي مشكل غيعرف راسو فين عنده البارتي اللي فيها مشكل. دونك نبداو بلي كيسيون الاولين ان شاء الله. كيل لي لو رول دان اساي ميكانيك؟ دونك غنبداو نفس الطريقه، غتعطوني لي ريبونس نقراهم هنايا في لي كومونتير و ابري سندوز. سي بون؟ يلا على بركة الله نبداو بلي ريبونس. عطوني الجواب ديال السؤال الاول، كيل لي لو رول. جو بارل هنا دان اساي ميكانيك. من بعد غنشوفوا ان عندنا بليزيور تيب ديال لي اساي ميكانيك. هنا في لا كيسيون 2 غنعطيكم لي تيب مع كل واحد و السيمبول ديالو. مي قبل قولوا لي شنو هو لو رول ديال ليساي ميكانيك. علاش حنا غنقراو هاد ليساي ميكانيك؟ شنو الهدف من هاد الكور؟ ولا شنو فين غنستعملو يعني براتيكمون ليساي ميكانيك؟ شنو الهدف ديالو؟ علاش نديروه في يلا با دو ريبونس. دونك با دو ريبونس. وي سلمى دونك ديتون كاركتيرستيك تري بيان. دونك الأجوبة ديال أيمن هما اللي صحاح، اللي فوالا، وحتى ديال سلمى بروبريتي ميكانيك ديتيرميني كاركتيرستيك دان ميتال. هي نورمالمون ان اساي كيل كو سوا ان اساي يقدر يكون ميكانيك، يقدر يكون اي اساي تنستعملوه بور ديتيرميني واحد لي كاركتيرستيك لي بروبريتي. بما انه قلنا اساي ميكانيك دونك بور ايتيدي لي كاركتيرستيك ميكانيك. علاش غنديروا لي سي ميكانيك مثلا ديال شي ميتال؟ يعني مثلا نعطيكم ليكزامبل. مثلا باغي ندير واحد لا بيس اللي غنديرها في لا فاتور مع الموتور ديالها. انتم عارفين لا فاتور شنو لي هذوك كاين لي فيبراسيون، كاين واحد لونفيرونمون تما، يعني ماشي اي بياسه ممكن تسيبورتي هذاك لونفيرونمون. دونك خصني قبل ما نختار لا بياس اللي غندير تما خصني نعرف اين ماتيير غنديرها تما، واش غندير بلاسيي ولا بالالومنيوم ولا غندير بان اوتر ميتال ولا غندير ان الياج. وقبل ما ندير هاد لو شوا غنعرف لي بروبريتي اللي خصني نحتاجهم، واش خاصها تكون تري دور ولا خاصها تكون دوكتيل. حنا غنشوفوا هاد لي بروبريتي ميكانيك. دونك هاد لي بروبريتي ميكانيك غنحتاجهم بزاف في لا كونسيبسيون ديال لي برودوي. خصنا نعرف كاركتيرستيك ميكانيك. سيف قلتي اوغمونتي اكسبيريمونتي، لا ماشي اوغمونتي، خطا. حيت اوغمونتي غنشوفوها في التريتمون تيرميك، هي اللي تدير لنا اوغمونتي. سي كلير؟ دونك لا ريبونس سي بور connaître les propriétés, puisqu'on a mécanique, donc les propriétés mécaniques. C'est bon? Donc pour connaître les propriétés mécaniques. Mais c'est la dureté parce que nous là en général. Donc quand je vous d'abord la question tienne. Quels sont les types, les trois essais, les chnas mécaniques, les chnas في الكور ديال البرودكسيون؟ دونك غندير انا ان شيما هنايا. عطوني دابا الاسماء ديال لي زيساي اللي شنا، وكل اساي غندير ليه السيمبول ديالو. سي بون؟ بحال غيبقى عندكم ان ريزومي ديال لي
دونك شنو هو ليساي اللي شفنا هنا؟ لي زيساي ميكانيك. شحال من تيب شفنا؟ اما لاحظتوا هنا راه قسمتهم لكم انا ثلاثه. Voilà, de traction, résilience et de dureté. Très bien. Donc, traction, dureté, résilience. Donc, غنديرو الأول الثاني et الثالث. Alors, الأول اللي هو essai de traction. Traction. واللي غنشوفو اليوم إن شاء الله. بعد عندنا dureté. وفي الآخر عندنا résilience. Résilience. واخ. Alors, traction ما فيش لي تيب. وما عندناش لي سامبول، عندنا بزاف لي سامبول. وليد ريزيليونس بو اكسون. خاصكم تعرفوا تكتبوا مزيان الاسماء لي مو كلي. سي كلير؟ دونك اساي دو تراكسيون ديورتي. فوالا عطيوني دابا عطيوني لي تيب. لي تيب فوالا لي تيب ديال ديورتي كاينين ثلاثه ياك؟ كاين هذا، كاين الثاني، وكاين الثالث. عطيوني الاسماء ديال 3 تيب ديال ديورتي، السميات ديالهم. J'attends les réponses. ياك 3 types ديال ليساي ديال dureté كاينين ثلاثه في ليساي دو dureté. يوسف قلتي اساي دو روكوي روكويل. روكويل. دونك روكويل تتهضر على الديورتي. فوالا دونك دابا حنا في ليساي دو ديورتي بغينا ثلاثه: برينيل، فيكر، روكويل. ما كيبانش كلشي. دونك حنا هنايا في هاد لابارتي تيبان. دونك تيبان لكم هاد الثلاثه هنايا. دابا انا تنمشي بالبارتي بارتي في لاباج. دونك dureté فيها ثلاثة اللي هو برينيل. دونك سي بو بلي غنكتب لي مو باش تبقاو عاقلين عليهم حتى كيفاش يتكتبوا. برينيل، وكاين فيكرز في اي سي كا او ار اس، وكاين روكويل ويل بحال لونجلي ويل. سي بون. فيكرز، برينيل، روكويل. روكويل دو زيل. واخ دابا لا كيسيون لي سامبول غنعطيو دابا لي سامبول. شنو هما لي سامبول اللي عندي في الوغ في البرينال ديورتي؟ شنو السامبول ديال الديورتي؟ ديورتي سي اش هاردنس باللونجلي ياك؟ السامبول ديالها سي اش، ولا زدنا حداها بي اش غتولي؟ غتولي اش بي ياك؟ دونك اش بي. وهاد فيكرز شنو اللي حداها؟ هاردنس فيكرز دونك اش في ياك؟ والاخر غتولي اش ار حيت روكويل. دابا هاد برينال، هاد برينال سي اون بيرسون، يعني واحد السيد هو اللي لقى هاد ليساي. دابا هاد برينال شنو هما لي تيب اللي كاينين ممكن ندير بيه ليساي دو برينال؟ كاينين جوج. شنو هما؟ كاين ممكن نستعمل بي اون اسيي دونك اش بي اس، وممكن نستعملها بالكاربور هي اش بي دبليو. سي كلير؟ فيكرز فيه واحد، والاش ار كاين جوج. كاين اش روكويل كون، وكاين اش روكويل بي. اين جنب. دابا انا هذا دابا البورطابل اسامه قلتي ما كيبانش لي اللي في الجنب.
دونك كاين عندكم ها هو اسي دور تي فيه 3. فوالا اش بي اس اش بي دبليو اش في اش ار سي اي اش ار بي. دونك حنا غاديين كيسيون بار كيسيون، وفي الاخر هاد لي باج غنصورهم لكم وغنديرهم في الجروب باش يبقاو عندكم. سي بون. دونك نتوما ما تشوفوش لي زوتر كيسيون دابا، تبعوا معايا غير في دابا نخدم في هاد البارتي اللي كاين هنايا. سي بون. سي بون. دونك نكملوا. دونك عندنا قلنا جو ريبيت فيكرز فيه سامبل واحد اش في، والاخر برينيل. هاد بي ديال برينيل، وهاد اس اون اسيي، و دبليو كاربور. هادي كون وهادي بي. سي بون. ما كيبانش. دونك كاين مشكل في الكونيكسيون. كاين مشكل في الكونيكسيون سي فو بلي. ياك شكون اللي اخر ما تيبانش ليه؟ كاين غير اسامه سي فو بلي. واش من غير اسامه دونك واش كلشي ما تيبانش ليه ما تتجاوبوش؟ ما عرفتش واش كاين مشكل في الكونيكسيون حيت تعطلوا في لي ريبونس. دونك معليش. دونك نكملوا يوسف كيبان. محمد بركه من دوك لي زيكون. Donc voilà, نكملوا. Quel est le rôle de l'essai de traction? Alors d'abord نرجعوا l'essai de traction. شنو لو رول ديالو، الهدف ديالو؟ فوالا. دونك شنو الهدف ديالو l'essai de traction؟ دونك يوسف شوف الا كان مشكل عندك. باردون. لوطخ يوسف اللي قال لي ما تيبانش. دونك شوف اللي قال لي ما بيبانش غنشوف المشكل عنده في الكونيكسيون. دونك قولوا لي سي فو بلي لو رول ديال l'essai de traction. l'essai de traction. ليساي دو تراكسيون شنو لو رول ديالو بالضبط؟ قلنا هو نفس لو رول ديال لي زيساي ميكانيك، هو نعرف لي بروبريتي ميكانيك، ولكن ليساي دو تراكسيون ما تعطينيش لي بروبريتي ميكانيك كاملين. غنشوفو من بعد. وي اسامه سي بون. دونك غنشوفو من بعد بروبريتي اكزاكت اللي تعطيني ليساي دو تراكسيون، حيت ما تعطينيش بزاف. سي بون. تعطيني جو بونس 2 لا 3. الوغ غنمشيو هنايا les réponses, savoir ou la connaître les propriétés mécaniques. Propriétés mécaniques, les غنشوفوهم من بعد. OK. L'essai de traction, شنو le principe ديالو؟ l'essai de traction غنجي ندير لكم هنا واحد البرانسيب. دونك سي تكون عندي واحد لي بروفيت. فوالا فيه واحد لابارتي الفوق من تنشدو، فيه اون بارتي لتحت من تنشدو. هاد لي بروفيت عندها واحد لا لونغور انيسيال. دونك لعبنا من هنا لهنايا عندها واحد ال زيرو. سي كلير. سي جيكزيرس واحد دو زيفور، واحد فوق اف وواحد لتحت. الوغ اش غيطرا؟ لي بروفيت غطوال. دونك اوليو باش تبقى عندها ال زيرو تزاد غتولي عندها من هنا، غتولي عندها غتزادها واحد دلتا ال. دونك le principe c'est que si j'ajoute f كلما f كبرت دلتا ال غتكبر. سي كلير. دونك هنايا كيسكون ا في رجعنا للريزومي هنايا اللي بدينا exercer pour chaque f force f
اللي تتكون بنيوتن وتنحسب بشحال تزادت في لا لونغور كي سابيل ليلونغاسيون. ايلونغاسيون هي بشحال زادت. واش نلاحظ تنحط لي بوين مثلا في 10 نيوتن باغ اكزومبل زادتني 0.2 ابخي 20 زادتني واحد الرقم وفي الاخر تنحط هاد لي بوين. اش نلقى هاد لي بوين تنجمعهم بان لوجيسيال تلقى انه تعطي واحد لا كورب في الاول تتكون هكا ابخي تتهبط. دونك تشد لي بوين تنجمعهم تتكون هادي وابخي تتهبط. دونك هاد لا كورب غتكون فيها 3 زون. لا زون الاولى الثانيه واحد لو بوين في الاخر. فوالا اكزاكت جاوبتي على لو برينسيپ تيكونوا دو فورس اوبوزي. هاد لا زون الاولى سميتها لا زون الاستيك وهادي سي لا زون بلاستيك وهاد لو بوين توقع فيه لا ريبتور. سي بون. دونك هذا هو ليساي دو تراكسيون كلاسيك الاول اللي تنديرو. دونك لا زون الاستيك لا زون بلاستيك وهاد لو بوين وقع فيه الريبتور. من بعد اشنو قلنا هاد ليساي اللي فيه الاف ودلتا ال ما تنبقاوش نخدمو به تنعاودو نحولوه لنوتر فورم ديال الغراف. او ليو دو اف تنشد اف تنقسمها على اس 0. شنو هي اس 0؟ اس 0 اس 0 هي هادي اس 0 الا درت ان كوب هنايا لا قطعت ان كوب هنايا لا كانت اون سيكسيون سيركولير غتعطيني اس 0. شحال تساوي اس 0؟ هي بي ار 0 او كاري. وشنو هو الار؟ ار هو الغايون انيسيال. سي بون. دونك الغايون انيسيال لا كانت عندي سيركولير كانت عندي ريكتانغولير ولا هذا غنحسبها غيكون عندي هنايا ا وهنايا بي و اس 0 هي ا في بي. ولكن اس 0 سيتادير انيسيال باقي ما درتش لي سي كلير. وتنشد هاد دلتا ال تنقسمها على ال 0. شنو هي ال 0؟ ال 0 هي لونغور انيسيال قبل ما تزاد في لونغور. سي بون. دونك الا شدينا اف على اس 0 نيوتن على مليمتر هذه تتكون مليمتر كاري اش تعطينا سيغما. دونك هنا تندير سيغما وهنايا تندير ابسيلون. دونك ابسيلون شحال تساوي؟ هي هذه هي اف على اس 0 وهذه هي دلتا ال على ال 0 وهما تيبقاو نفس لا فورم. يعني تتبقى لا فورم ديال لا زون تبقى لا زون élastique puis plastique puis rupture. غير في الكالكول في اتونسيون هنا ما تيبقاوش نفس لي سامبول. حنا غنشوفو من بعد كل سامبول المعنى ديالو. سي بون. دونك ليساي دو تراكسيون الريزولتا ديالو هو هاد لا كورب. بعد المرات نخدمو باف مع دلتا ال بعد المرات نخدمو بسيغما اللي هي اف على اس 0 ودلتا ال على ال 0 هي ابسيلون. دابا لي كيسيون question 4. Quelles sont les propriétés mécaniques données par l'essai de traction? اعطوني les noms des propriétés mécaniques تعطيهم لينا l'essai de traction. سؤال مفهوم السؤال؟ اعطوني exactement les propriétés كاينين ثلاثة تما رقمتهم لكم ثلاثة لي بروبريتي اللي تعطيهم ليا لي ساي دو تراكسيون. حيت قلنا لي ساي دو تراكسيون الهدف ديالو هو نعرف لي بروبريتي ديال هذاك الميتال اللي خديت منه لي شانتيون هذاك لي بروفيت ناخذ ايشانتيون وتنقول شنو هما لي بروبريتي. دونك قولوا لي سي بلاي شنو هما لي بروبريتي ميكانيك اللي تعطيهم ليا لي ساي دو تراكسيون.
Là, c'est ماشي les valeurs, ماشي les grandeurs. L'allongement A%, Z%, R, E, لا هادوك les caractéristiques غنعطيهم لكم les relations من بعد. دابا تنقول لك انا شنو هما les propriétés mécaniques. يعني البروبريتي راه ماشي هي بون كاين فرق. دونك انا غنجاوبكم. دونك اول بروبريتي ميكانيك، دونك ما كاينش شي واحد، دونك لالونجمون، دونك اخر ريبونس لالونجمون. دونك اول بروبريتي ميكانيك اللي هي الاستيسيتي. الاستيسيتي. دابا السؤال اللي غنقول لكم شنو هي الاستيسيتي، ولا هي متى تنقولوا ماتيريو الى الاستيك. الاستيسيتي. والثانيه بلاستيسيتي. نديرها اس. والثالثه لا ديكتوليتي. دابا الا قلت لك ديفينير الاستيسيتي، شكون اللي يعطيني ديفينيسيون ديال الاستيسيتي؟ définir élasticité. alors هنا ديجا قبل علاش الميتال قلنا هنايا، علاش سمينا هذه لا زون الاستيك هذه؟ حيت لي بروفات فين تتبقى تجر في لي دو كوتي تطلق تترجع، يعني تتبقى ترجع، سي الاستيك، تترجع نفس لا لونغور انيسيال. دونك élasticité. شنو هي élasticité؟ c'est l'aptitude d'un métal باش يرجع كيف كان في الاول، d'un métal à reprendre sa forme initiale. ولكن من بعد après déchargement. شنو هي ديشارجمون؟ وخصني نحيد لا فورس. الا حيدتي لا فورس ترجع كيف كان. فوالا تيديفورما ترجع كيف كان. بلاستيسيتي. شنو هي بلاستيسيتي؟ هي متى لو ميتال تيدخل في لا زون بلاستيك. بلاستيسيتي العكس ديال الاستيسيتي. فوالا وليد قلتي مازال تقدر. واخا دابا عطيوني البلاستيسيتي اش غنقول؟ ياك لو ميتال ne باش نديرو العكس ne reprend pas sa forme initiale. Après déchargement. يعني le métal مخا تحيد la force تبقى مديفورمي. ce qu'on appelle la plasticité ne reprend pas sa forme initiale après le déchargement. دابا شنو هي la ductilité؟ la ductilité هي متى تنقولوا le métal il est ductile. donc la ductilité هادو les propriétés كنبقاو عاقلين عليهم. donc la ductilité c'est la capacité يعني القدرة ديالو la capacité non d'un métal
à se déformer plastiquement, تبقى يتجبد plastiquement sans se rompre بلا ما يتهرس sans se rompre. واحد لا كونديسيون ديال الديكتيليتي حنا غنشوفوها هنايا في 1%. 1% غنهضروا على 1%. فوالا دابا غتعطوني لي غولاسيون اللي كاينين ار او. شنو هي ار او؟ سميت ار او. عطوني السميه وتعطيوني لي غولاسيون اللي كاينين. ار او فوالا اكزاكتومون انس الا كانت 1% كبر من 5%. وي كاينه زد بورسون كاينه 1%. دابا بور لو مومون عطيتكم الغولاسيون، نعطيكم الغولاسيون ديال 1%. 1% الا كانت ça تيكون دوكتيل، كانت قل ني با دوكتيل. سي بون. زد بورسون تنهضروا على 50%. سي بون. دونك غنشوفوا ار او. دابا حنا في ار او انا نبدا نعطيكم لو طون. دونك ار او عطيوني لا غولاسيون ديال ار او، السميه ديالها والغولاسيون. دونك نون غولاسيون. C'est bon? وجميع les caractéristiques de l'essai de traction. Limite élastique en mégapascal. Très bien. Donc RE, c'est limite élastique. علاش سميناها limite élastique حيت هي اللي تتحدد لنا en mégapascal. C'est bon? شحال تتساوي la relation شحال mégapascal. Donc رجعنا لهنايا، رجعنا. دونك غنرسم لكم ليسي واحد اخر هنايا شوفوا مزيان. دونك الا خدينا مثلا ان essai de traction اف، قلنا هنا وكاين دلتا ال، اف بنيوتن وهنا دلتا ال بمليمتر. سي بون. دونك الا كان عندك هذا هو ليساي هنا يعني ديفورماسيون الاستيك، ابخي غتولي بلاستيك، اي ابخي عندي روبتور. سي بون. دونك هذا اش غنسميوه؟ هذا تنسميوه اف او. اف او سي لا فورس. سي بون. دونك سي لا فورس اللي هي élastique. من وراها سي j'exerce une force supérieure à FE ما تنبقاش في élastique، تنولي في بلاستيك. ولا بقيت نexercer la force تيولي عندي لا rupture. سي كلير. وهنا هاد الماكس تعطيني FM ماكس. سي كلير. ومن وراها هنايا هادي هنا غتبدا تبان ليا l'apparition ديال striction. شنو هي striction؟ striction c'est-à-dire l'éprouvette تتولي هكا. تيولي واحد زون كونسونطري، واحد لا زون فيها هنا فين غتوقع لا ريبتور. وي مع الكونيكسيون. دونك جو ريبرون، غنعاود نقرا لكم. دونك عندنا اف ام ماكسيمال، اف او ليميت الاستيك، وهاد لو بوين هو بوين ماكسيمال اللي تنحدد به اف ام. هنا عندي دلتا ال الونجمون اون مليمتر. دابا الا عطيتكم اف او لا اف، حيت الا كنتي خدام بالنيوتن تتكون خدام بالاف. هذا بوين ماكسيمال. دابا هذا الا قسمت على اس زيرو، حتى هادو غنقسم على اس زيرو.
نقسم على اس 0 وهذا ال 0. دونك هنا غيولي عندي ار ام وهذا غيولي ار او. سي بون. دونك ار ام ار او. شنو هي ار ام؟ هي اف ام على اس 0. ار او هي اف او على اس 0. سي بون. الوغ رجعوا معايا هنايا. دونك ار او اش غنكتبو هنايا؟ ار او غنديرو هي اف او لا فورس اللي من وراها غتدخل في لا زون بلاستيك اف او ونقسم على اس 0. الوغ شنو هو او؟ E. E, c'est le module du Young. E, module du Young, ou le module d'élasticité. Du Young. شحال l'unité ديالو؟ l'unité ديالو بالنيوتن على مليمتر كاري. ولكن كيفاش نحسبوه؟ تنحسبوه بالطونجون ديال هادي. دونك على اعتبرنا هادي هي لونغل نسميوها مثلا حنا سميناها بسي. دونك او تساوي طونجون. كاينه غولاسيون واحده اخرى هي اللي غنستعمل دابا، بقاو عاقلين على هادي. غنستعملوا غولاسيون واحده اخرى هي اللي غنوريها لكم من بعد. سي بون. دونك شنو هي بسي؟ هي هادي. سي بون. دونك غنجي هنايا وغنقول طونجونت ديال بسي. شنو هي ار ام؟ ار ام بحال هادي غنديرو اف ام ونقسم على اس 0. واش غنسميها؟ ريزيستانس ا لا ريبتور. ريزيستانس à la rupture. A%. Le A% هو allongement après rupture. يعني تنشد L final ولا L ultime ناقص L initial ونقسم على L initial. C'est ça. Allongement après rupture. Allongement après rupture. وما عندوش unité. هادو بالميجا باسكال، هذا بالميجا باسكال، هذا بالميجا باسكال، وهذا sans unité. sans unité. إبسيلون هو دلتا ال على ال 0 فينال ناقص ال إنيسيال على ال إنيسيال. غير هاد إبسيلون ماشي في الآخر، ال فينال في ديك ليطاب وسميتو allongement relatif. allongement relatif. Et finalement Z%. Z% تعطينا شحال تفاغيات لا سيكسيون، يعني المساحة. تنديرو اس اوليو باش غنديرو اس فينال هنا سي بوبلي اوليو اف غنديرو يو. انا نكتب لكم هنا ال يو و ال تيم ultime. دونك هي اس 0 ناقص اس ultime. ultime يعني في الاخر فين تتهرس لا سيكسيون على اس 0 اللي هي لا سيكسيون initiale. او نون سميتها coefficient de striction. coefficient de striction. C'est bon. Donc هادو هما لي بارامتر اللي كاينين في لي سي دو تراكسيون. دونك ار او موديل دو يونغ ار ام A%, ال يو اللي هو ultime ناقص انيسيال على الانيسيال، والإبسيلون هو دلتا ال على ال 0. الفينال ناقص انيسيال على ال 0. الفينال ماشي هي الالتيم. الالتيم تقصدو بها في الاخر فين غتهرس كاريمون لي بروفيت تنقص منها الاول ديالو نقسم على ال 0 تلقى A%. إبسيلون تنحسبوها في شاك ايتاب، شاك ايتاب تتزاد تنحسب إبسيلون. زد بورسون سي الكوفيسيون اللي تعطيني بشحال تبدلات لا سيكسيون. كانت مثلا 20 ملم كاري ولات 10 ملم كاري. دونك تنشد 20 ناقص 10 نقسم على
على 20. الوغ لوا دو هوك هو اللي تعطيني الغولاسيون ما بين هادو بجوج كاملين اف على اس زيرو، تنسميه سيغما وهذا ايبسيلون. دابا انا عطيتكم ليكزامبل ديال في المات. اش عندكم في المات قريتو هذا ايكغيك هذا اكس وهذه لا دغوات، سي كلير. دونك هاد لا دغوات شحال تتساوي ليكواسيون ديالها؟ ايكغيك تتساوي اف اكس. شنو هو ا عامل اللي تيكون موجه ديال لا دغوات، سي بون. هنا اوليو اللي غيلعب لينا الدور ديال ا او و ايكغيك هي سيغما و اكس هي ايبسيلون. دونك يولي عندنا سيغما تتساوي او فوا ايبسيلون. دونك هذا من جات لوا دو هوك. نتوما غتبقاو حافظين ديريكتومون لوا دو هوك. اش ربط لك؟ سيغما تساوي او في ايبسيلون، سي بون. الوغ شنو هو او؟ هو موديل دو يونغ و ايبسيلون و سيغما. دونك الا كنت عاطيك انا سيغما وعاطيك ايبسيلون، ممكن تحسب او. شحال تساوي او؟ او تساوي سيغما على ايبسيلون. لابليكاسيون ديال الكالكول ديال او فوالا غتحسبوا ليا كيسيون اكزرسيس. غنخلي لكم واحد شويه الوقت. غتحسبوا ليا او عندي ماتيريو بلو وعندي ماتيريو نوار. سي بون. دونك غتحاولوا عندكم هنايا 01 هادي ما عندهاش اونيتي 01 وعندكم 200 هنايا وعندكم 100 هنايا. سيبو بلي غيتسنى شويه وغيبدا يبان حيت مع الكونيكسيون راه ماشي دايرين ديريكتومون، نتوما عارفين اش واقع. يقتك اسامه، ماشي قلت لك ماشي قلت لك لا راك كذبتي. ما عندناش شي حل اخر. دونك غتسناو حتى يبان. ولا اللي تيبان لي راه غيبدا يكالكولي سي بلي دوت كالكوليو الاو. دونك هنا 200 وهنا 100 وهنا 01. عطيوني الاو ديال شاك ماتيريو، ماتيريو بلو نوار وماتيريو بلو بلو. صافي نستنى لي ريبونس ديالكم. وي انس راه غنصورو غنصيفطو لكم في الجروب. ياك مفهومه لا كيسيون؟ مفهومه لا كيسيون؟ حسبوا لي او. الورقيه هادي مقاده مزيان نو؟ لا يسر ما كاين والو. لا يسر راه ها فين غتخدم نتايا. البورطابل ولا تنشوف فيه انا من الفوق. عندكم غتستعملوها 100 200 وعندكم 01 صافي. وغتقول لي او شحال تتساوي. أسامة شنو أستاذ غير قلتها باش ما تدوش بالزربة. لا لا ما غندوش بالزربة، هني راسك بلا ما تبقى تقول لي لا أستاذ هذا. أسامة اللي كاين نقولو سي بون، ما تبقاش تقول لي قاد ورقة هادي باش أنا سي إكسبخي خليت لكم الوقت
باش نتوما تحسبوا على خاطركم. دونك كتبوا او بلو شحال يساوي، او نوار شحال يساوي. دونك كاينه 1000 1000 بلو 1000 1000 نوار 2000. واخا نشوفوا دابا شنو. الوغ لي غولاسيون دابا اللي غنستعملو شنو عندنا دابخي لوا دو هوك. عندنا او تساوي سيغما على ابسيلون. دونك غنابليكيو هنايا نديرو سيغما على ابسيلون. شنو سيغما اللي غناخد ديال بلو ياك. دونك بلو نبداو بنوار. دونك نوار عندي سيغما 200 ميغا باسكال و ابسيلون 0.1. سي كلير. دونك واحد العشرة غتزاد هنايا غتولي 2000 ميغا باسكال، حيت سيغما عندها ميغا باسكال. هادي بالميغا باسكال وهادي بالميغا باسكال وهادي اونيتي، معندهاش اونيتي ابسيلون. وهذا غيولي 100 على 0.1 هي 1000 باسكال. دونك اش تلاحظوا؟ تلاحظوا ان لو نوار عنده او ديالو، او ديال لو نوار كبر من لو بلو. دونك تنقولوا ان او هذا، تنقولوا اون دي في لا كونكلوزيون ان لو نوار plus rigide que le bleu. Donc le noir il est plus rigide. يعني le matériau les plus rigides تعطينا لا كاركتيرستيك ديال الريجيديتي هو او. كلما كان او كبير كلما كان بدا تزاد هاك تطلع الفوق. دونك كلما كان او كبير كلما كان لو ماتيريو اي ريجيد. سي بون. دابا واحد السؤال اللي هو مهم. سوبوزون عطيتكم في ليكزارسيس بحال هكا اف دلتا ال. سي بون. عطيتكم هاك عندك واحد ليسي فيه 0.05 وفيه 50 نيوتن. حسبوا ليا او. بغيت نحسب الاو ديال هاد الماتيريو شحال يساوي. مفهومه لا كيسيون؟ كانت نهضر لتحت. دونك هادكم ماتيريو درنا ليسي دو تراكسيون، لقينا لي زون. دونك لا زون الاستيك لا زون بلاستيك. هنا عندي ريبتور وبغيت نحسب او. لا انس بلو الاستيك تتهضر على البلو ريجيد. نو، الريجيديتي ما عندهاش علاقه بالاستيسيتي. شكون اللي غيكون بلو الاستيك؟ لي بلو الاستيك هو اللي عنده لا زون الاستيك كبيره. اللي عنده لا زون الاستيك كبيره تنقولوا بلو الاستيك. واللي عنده هاد الجراف طالع الفوق بحال هكاك بحال النوار طالع على البلو، دونك تنقولوا بلو ريجيد. واللي عنده لا زون بلاستيك كبيره تنقولوا الي بلو بلاستيك. دونك لا بلاستيسيتي عندها علاقه بلا زون بلاستيك، والالاستيسيتي عندها علاقه بلا زون الاستيك، والريجيديتي عندها علاقه بالاو. سي بون. دونك كيفاش غنحسبوا هنايا؟ لو او؟ جاوبوني سي فو بلي. غنخليكم الوقت تحسبوه. انس مال انس ابارك ابارك ابارك. يعني نخليكم شويه الوقت حسبوا لي او. واش غتحتاجوا شي دوني ولا لا؟
واش تحتاجوا شي دوني ولا لا؟ الوغ هنا شنو غتحتاجوا؟ دونك خصكم تحسبوا باش نحسب او. خصني نعرف هادي سيغما، وخصني نعرف ابسيلون. اور انا سيغما شحال تساوي اف، ياك؟ اف على اس زيرو. لا اسامه، ما يمكنش تحسب، خصكم تكونوا عارفين اس زيرو و ابسيلون تساوي دلتا ال على ال زيرو. عاد ممكن نحسب او. دونك شحال تساوي او قلنا؟ دونك سيغما، ياك؟ سيغما فوالا، خصنا بجوج اس زيرو ال زيرو. دونك سيغما غندير 50 وغناخد اس زيرو اللي هي اش، اللي هي مثلا ناخدو 100 مليمتر كاري، سي كلير، ونحسبها. وغنشد ابسيلون وغنشد شحال عندي اللي هي 0.05 وغنقسمها على ال زيرو اللي هي مثلا 100 ونحسبها. دونك الا حسبت هادي غنجي نعوض وغنلقى او. ياك مفهوم هاد لا غومارك؟ حيت في الكونترول بزاف تلفو تيخدموا. خصكم تعرفوا راسكم مهم. الا كان عندكم اف، مع دلتا ال، راه ما غتقدروش تخدموا به مزيان، غتحتاجوا تقسموا على الاس زيرو الاس زيرو باش تحسبوا او. ولكن الا عطيتكم ديريكتومون هاد الجراف بحال دابا هذا اللي خدمنا به، عطيتكم ديريكتومون سيغما وعطيتكم ابسيلون، دونك ما احتاجيتوش، خديتو ديريكتومون لي فالور اللي كاينين هنايا وحسبتو بهم او. سي بون. Alors, ندوزو la question 7. La question دات واحد ليساي دو تراكسيون، وبغيت نعرف لي تيب ديال لو ماتيريو اللي عندي هنايا. الوغ تقولوا لي فين هو الماتيريو اللي نقولوا حنايا تري دور، والماتيريو اللي ديكتيل بو ديكتيل، والماتيريو اللي تري ديكتيل. دونك ممكن تعرفوا، حيت عقلتو السؤال الاول اللي طرحناه في الكور اش قلنا الهدف ديال لي سي دو تراكسيون هو نميز ونعطي لي بروبريتي ميكانيك سي بون. دونك تعطيني البروبريتي ميكانيك ديال الماتيريو. دونك غتقولوا لي دونك عندنا كورب 1، كورب 2، عندنا كورب 3، سي بون. وغتقولوا لي شنو هو الماتيريو اللي فراجيل، اين واحد، واش 1 ولا 2 ولا 3. وغتقولوا لي قولوا لي دابا فراجيل فين هو، والبوديكتيل والدوكتيل تري دوكتيل، حنا نسميو تري دوكتيل. دونك فراجيل اين رقم غنعطيوه. الوغ سيف سيد دابا اللي ما فاهمش الدرس كامل، راه ما يمكنش، حيت المهم هذا اللايف الهدف ديالو هو راجعوا لي غولاسيون نخدموا بهم. فوالا دونك نتوما راه نتوما غتحاولوا تراجعوا قبل باش تمشيو معايا اون باراليل. انا دابا يوميا غنبدا باش تحيدوا البرودكسيون مره واحده، حيت الا جينا نبداو نراجعوا الكور هذا ما غيقدناش الوقت، فهمتوا؟ دونك احسن حاجه دي الطريقه اللي مزيانه. دونك اللي عنده مشكل في شي كور خصو يخدم عليه، غتعاودوا لي زيكزارسيس ديال لي تي دي اكسيتيرا. دونك سنعطيكم غير كيلكو رومارك، شي حاجه على لي غولاسيون ما نصورهم لكم دابا نحطهم لكم في الجروب، وانتم ضروري غتزيد من عندك. دونك سلمى قلتي ان فراجيل، وي اكزاكتومون ان فراجيل. باش عرفتو فراجيل؟ حيت لاحظتو فيه غير الاستيك
ما فيش بلاستيكو دور، حيت الفراجيل بحال الزاج تيكون تري دور. دونك فراجيليتي تتكون دورتي، هادشي غنوصلو في الدورتي. دونك هذا سي فراجيل. سي بون. ثانية دوكتيل ولا بو دوكتيل، وهذا دوكتيل. الوغ باش نتفاهمو، دابا نتوما مبقاش لكم الوقت بزاف، يعني اللي باقي تيضرب مع الكورات وباغي يفهمهم راه باقي اون روطار. دابا بالنسبه ليا تنسوبوزي انكم راه الكور دايزين عليه وشوه، فهمتوا؟ دونك لي غولاسيون انا راه غنصورهم لكم، ها هما كاينين هنايا. هادو لي غولاسيون اللي عندي، هاد الريزومي راه كامل تنصور فيه اللي كاين فيه غولاسيون غنعطيه لكم. نقدر من ندوش على الكور كامل، يعني نتوما ضروري خصك ترجع للكور. سي كلير. دونك حاولوا سي بوبلي ديروا شي ايفور نتوما وتخدموا وتقادوا لي ريزومي ديالكم باش تمشيو اورغانيزي، داكشي تدخلوا الدماغ ديالك يكون مقاد. Alors, l'essai de traction كملناه اليوم. Je sais pas si vous avez des questions. اللي عندهم مشكل في الكالكول سي فغي، راه هانتو دابا شويه عليه، دابا حاولوا اليوم تخدموه هاد ساعتين ولا هاد ساعة ونص ولا المهم على حسب الوقت اللي عندكم. وغدا ان شاء الله غندوزو اسي واحد اخر، غنديرو ان شاء الله اسي دو دورتي. غنديرو ليساي دو دورتي ولا بقى لنا الوقت نديرو اسي دو ريزيليونس. سي بون. دابا سيف راه دابا سينو خصني نولي ندير نو بروف الا كان ممكن غير بالبداية ديال اللايف تكون واحد ديال الريفيزيون. بيان سور انا قلت لكم في الاول ديال اللايف تعطيوني دي كيسيون نجاوبوا عليهم. ها انتم دابا غنتفقوا واحد الاتفاق مقاد، سيف ومحمد ولي زوطخ. دابا اليوم شفنا بارتي ديال الاساي دو تراكسيون، هذا راه ساهل. غتمشي دابا غنصورو غنحطو لك في الجروب، غتطلع عليه غتراجع شويه الكور لي تيد اللي عندو علاقه بيه وغتخدم بيه، راه ساهل. غدا ان شاء الله ياك غنبداو اللايف مع 8 ولا 8 وقسم، غندير واحد 10 مينوت ولا 15 مينوت ديال ريفيزيون ديال هاد الكور. سي بون. شنو هما لي غولاسيون نعاودوهم، شي حوايج نعاودو نفهموهم. المهم فوالا دونك هادشي اللي كاين. نتوما غتحاولوا تورغانيزيو الدروس اللي عندكم، ولا احتاجيتو شي غولاسيون شي حاجه غدا ان شاء الله غنحاولوا نعاودو نفهموهم. دونك شي حاجه ما فهمتوهاش في هاد اللايف راه عندكم الوقت، اللايف راه تيبقى اونغوجيستري، عاودوا شوفوا عاودوا طلعوا على لي كور ونوطيو لي كيسيون. غدا ان شاء الله لي سيري انا خدموا غير لي سيري اللي عندكم. واللي باغي يدير شي ريزومي جينيرال راه غيديرها هو، خصو يدير، راه ما تسناوش نتوما كلشي بروفي ديرو. راه هاد لي ريزوم هاد لي غولاسيون هادشي راه كلشي عندكم في لي كور. المهم دونك غدا ان شاء الله نكملوا ان شاء الله اللايف ديال لي زيساي ميكانيك. يلا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. غدا ان شاء الله في نفس الوقيته. حاولوا تراجعوا شويه وباش نكملوا مزيان الكور. سينو راه نتوما هادشي كامل تنديروا على قبلكم نتوما باش ما نقدر ندير ريفيزيون هكا وندوز ماشي. دونك درنا هاد اللايف باش نخدمو مزيان. دونك ليفور يبقى من عندكم باش نتفاهموا. سي بون. يلا ادوما ان شاء الله.